بسم الله الرحمن الرحيم. ورجعنا مع بعض تاني يا ولاد. الباب الثالث في الريسيرش اللي هو ريسيرش ديزاين. الاول طبعا اعرفكم بنفسي تاني، الناس اللي هم ما شافوش الفيديو الاولاني اعرفكم بنفسي تاني. انا دكتوره شيماء احمد، ماجستير اداره تمريض، اخصائيه تدريس علوم تمريضيه بالمعهد الفني الصحي بامبابه. بنشرح مع بعض ماده ريسيرش او ماده طرق البحث. ريسيرش ديزاين، تصميم البحث. الباب ده او السيكشن دوت تقريبا تلتين المنهج. انت لو فهمت الباب ده يعني تقريبا اضمن نجاحك في الامتحان، يعني ده فعلا تلتين المنهج. هو سهل بس عايز تركيز شويه. الريسيرش ديزاين يعني تصميم البحث. انا بعد ما حطيت او بعد ما قلت خلاص انا ايه سؤال البحث بتاعي، بعد كده انا هركز بتاعي انا هصمم البحث بتاعي ازاي، او ايه هو تصميم البحث بتاعي هشتغل عليه ازاي، مين الناس اللي انا هشتغل عليهم دول هشتغل معاهم ازاي، العينه اللي انا محتاجها ايه، مين هم اللي انا محتاجاهم. خلاص يبقى الريسيرش ديزاين. once you have formulated research question زي ما انتم شايفين، مجرد ما انا هحط الريسيرش question بتاعي you must begin study that will generate data that can be used to answer the question. لازم بقى تبدأ تجمع تبدأ begin study، بتبدأ الدراسة بتاعتك that generated data that can be used to answer the question، اللي هي هتخليك تجاوب على السؤال بتاعي. أول حاجة عندي اللي هي اسمها الريسيرش ديزاين أو برايمري ستادي ديزاين، يعني التصميم الأولي للبحث. أنا عندي 2 تصميم أولي للبحث اللي هو الكواليتيتيف والكوانتيتيف. خدوا بالكم ده سؤال امتحان يا ولاد، أجي أقول لكم البرايمري ريسيرش ديزاين إز نقط أند نقط، أنتوا هتقولوا كواليتيتيف وكوانتيتيف. كواليتيتيف يعني كمي، كيفي أنا ما بقدرش أقيسه، خلاص بقدر بس اشرحه. aims to explain، discover اكتشفه، clarify situation، believe، attitude. يعني انا حاجه ما بقدرش اقيسها يا جماعه يا اولاد. يعني انا مثلا الاتيتيود ده اقدر اقيسه؟ لا، هو انا الاتيتيود بتاعك ده يا اما مرضي يا اما غير مرضي، البيهيفير بتاعتك يا اما ساتسفاي يا اما نو ساتسفاي مثلا، يعني لكن انا ما بقدرش اقيسه عشان ده كيفي كواليتيتيف. شايفين كواليتيتيف يعني كيفي. اما كوانتيتيف دي انا حاجه بقدر اقيسها، بقدر اقيسه. يعني لو جيت قلت مثلا عايز اعرف عدد الطلبه ده هقيسه 10 15 20 هقيس. يبقى الكوانتيتيف اللي هي quantitative study design aims to measure the magnitude. In clinical research there are 2 broad category of study design، اسمه observational and experimental، دوت هنعرفه دلوقتي. يبقى البرايمري ريسيرش ديزاين او البرايمري ستادي ديزاين هي ايه؟ حاجتين مهمين جدا اللي هو الكواليتيتيف والكوانتيتيف. خلاص كواليتيتيف اللي هو ايه؟ كيفي، اما كوانتيتيف اللي هو كمي. كواليتيتيف انا ما بقدرش اقيسه، انا بوصفه بشرحه بكتشف حاجه كده، لكن كوانتيتيف انا حاجه بقدر اقيسها. ماشي، ميجر ماجنتيود. بعد كده بيقول لي انا عندي الستادي ديزاين، بعد كده بقيسها لبرود كاتيجوري كبار اسمهم observational and experimental، يعني يا اما دراسه تامليه او ملاحظه او دراسه تجريبيه. هفرق ما بينهم ازاي بقى؟ ايه يا دكتوره الدراسه دي والدراسه دي؟ خلاص الابيديميولوجيكال ستادي ديزاين. الصورة دي مهمة جدا جدا جدا، احنا لو فهمناها مع بعض يبقى انت تقريبا فهمنا الباب ده مع بعض. انا عندي، احنا قلنا ان انا بقسم، عندي تقسيمتين او عندي نوعين في الاستادي ديزاين. عندي حاجة اسمها experimental جروب، خلاص experimental study، وحاجة اسمها observational study. ده بيبقى على اساس ايه؟ حاجة اسمها did the investigator assign exposure او هيعمل intervention، يعني هل الباحث دوت او اللي هيعمل البحث دوت هيجرب على حاجه او هيعمل تجربه او هيدخل حاجه للناس؟ لو يس يبقى اسمها experimental، اسمها تجريبيه. لو نو يبقى اسمها ايه؟ observational اللي هي تامليه. انا هنزل ابص عليهم بس، هنزل مش هجرب حاجه، انا هلاحظهم، خلاص اللي هي ملاحظيه.
يبقى اول تقسيمه على اساس ايه يا ولاد؟ الاكسبوجر. لو هعمل اكسبوجر او هجرب حاجه عليهم اسمها اكسبيرمنتال، مش هجرب حاجه اسمها اوبزرفيشنال تامليه. طيب بعد كده الاكسبيرمنتال دي بتتقسم على حاجه اسمها راندومايز او راندوم الوكيشن، اللي هو الاختيار العشوائي. لو فعلا هختار العينه بتاعتي او لو هجرب العينه بتاعتي بطريقه عشوائيه يبقى اسمها راندومايز كنترول ترايل. لو مش هجرب يبقى اسمها نون راندومايز كنترول ترايل. خلاص، يبقى احنا كده خلصنا من الجزء بتاع الاكسبيرمنتال. هنيجي على الجزء بتاع الاوبزرفيشنال. ليه تقسيمه على اساس حاجه اسمها كومباريزن جروب. لو هقارن او مش هقارن. لو هقارن بين مجموعتين اسمها اناليتيكال جروب، دراسه تحليليه. لو مش هقارن بين مجموعتين اسمها ديسكريبتيف ستادي، اللي هي دراسه وصفيه. الاناليتيكال ستادي عندي ليها 3 تايب، دول هندرسهم بالتفصيل، اللي هي الكوهورت ستادي، الكيس كنترول ستادي، الكروس سكشن ستادي از اناليتيكال ستادي. خلاص. اما الديسكريبتيف ستادي عندي ليها 3 انواع برضو، اللي هي الكيس ريبورت والكيس سيريس والكروس سكشنال ستادي از ديسكريبتيف ستادي. فهمنا الصوره دي او المخطط ده؟ اللي هيفهم المخطط ده يا ولاد تقريبا فهم تلتين الباب ده. نقوله تاني مع بعض عشان يركز في دماغنا. اللي هو انا عندي تقسيمه الاستادي، عندي حاجتين، يا اما على اساس حاجتين، حاجه اسمها اكسبيرمنتال وحاجه اسمها اوبزرفيشنال. الاكسبيرمنتال دي بتبقى على اساس اللي هو الاكسبوجر او الانترفنشن، اللي هي التجربه. لو انا هجرب على حد حاجه يبقى اسمها ايه؟ هجرب على المجموعه بتاعتي حاجه يبقى اسمها اكسبيرمنتال ستادي. مش هجرب يبقى اسمها ايه؟ observational study. experimental دي اللي هي التجريبيه. اما الثانيه اللي هي مش هجرب اسمها observational، اللي هي التامليه او الملاحظه. طب الاكسبيرمنتال دي بتتقسم على اساس الراندومايز الوكيشن، يعني الاختيار العشوائي، او انا هجرب بطريقه عشوائيه. لو انا هجرب فعلا بطريقه عشوائيه يبقى اسمها راندومايز كنترول ترايل، مش هجرب يبقى اسمها نون راندومايز كنترول ترايل. طيب بعد كده الاوبزرفيشنال دي بيبقى على اساس حاجه اسمها كومباريزن جروب. لو انا هقارن بين مجموعتين اسمها اناليتيكال ستادي، مش هقارن بين مجموعتين اسمها ايه؟ ديسكريبتيف ستادي. انواع الاناليتيكال ستادي ايه؟ 3 تايب: كوهورت ستادي، كيس كنترول ستادي، وكروس سكشن ستادي از اناليتيكال ستادي. طب انواع الديسكريبتيف ايه يا دكتوره؟ هقول لكم اللي هي 3 انواع برضو: كيس ريبورت، كيس سيريس، اند كروس سكشنال ستادي از ديسكريبتيف ستادي. طيب ايه الفرق بقى بين الاناليتيكال ستادي وبين الديسكريبتيف ستادي؟ اللي فاكر الباب، اللي فاكر اللي قبل كده يقول لي او يرد كده ايه هم اصلا الاناليتيكال ستادي دي والديسكريبتيف ستادي دي انهي تقسيمه او في انهي حته او في انهي مكان؟ هقول لكم دي انواع الاوبزرفيشنال ستادي. نرجع للي قبل كده اهي، من ضمن انواع الاوبزرفيشنال ستادي الاناليتيكال والديسكريبتيف. ايه الفرق بين دي وبين دي؟ هقول لكم الديسكريبتيف ستادي بتوصف لي 3 حاجات: وين، وير، وهو. امتى وفين ومين اللي عمل ده، انا بوصف. لكن الاناليتيكال ستادي بتوصف لي حاجتين مهمين جدا، اللي هي هاو وواي، ازاي وليه. خدوا بالكم برضو دي ممكن تيجي المقارنه دي في الامتحان. اقول لكم قارنوني بين الديسكريبتيف ستادي اند الاناليتيكال ستادي. طيب الاوبزرفيشنال ديسكريبتيف ستادي ديزاين. اوبزرفيشنال، نرجع للصوره الاولانيه فين بقى؟ ادي اوبزرفيشنال ديسكريبتيف ستادي، شايفينها؟ اوبزرفيشنال ديسكريبتيف ستادي هيبقى فيها كومباريزون ولا ما فيهاش؟ لا طبعا ما فيهاش يا دكتور اهي، عشان دي فيها نو، صح؟ نرجع لها بقى تاني. observational descriptive study ايه هو الغرض بتاعي او بعملها ليه؟ عشان 3 حاجات، ان انا بشوف فيها 3 حاجات، اللي هو او characterized where or when in relation to what، بعلاقة الاوتكم بتاعتي. يعني بقول فيها البيرسون اللي هم مين؟ اللي هو ماشي؟ البيرسون هو بوصف الاشخاص، بقول الاشخاص بتوعي دول مين هم.
بوصف الخصائص بتاعهم اللي هو الايدج والسكس والاوكيوبيشن يعني of individual affected by الاوتكم. بوصف كل الناس اللي تعرضوا لحاجه او اللي اتعمل الاوتكم بتاعهم او النتيجه بتاعتي عندهم، بوصفهم وصف تام في كل حاجه بقى. بقول الايدج بتاعهم، بقول السكس بتاعهم، بقول الاوكيوبيشن بتاعتهم. بعد كده البليس بوصفها اللي هي ايه؟ وير. مش احنا قلنا ان الاوبزرفيشن الديسكريبتيف ستادي بتوصف لي 3 حاجات اللي هي هو وير وين. بليس اللي هم هو، البيرسون اللي هو، البليس اللي هو ايه؟ وير. طب وير ده اللي هو ايه بقى؟ المكان، بيوصف لي المكان اللي هو فيه الناس افكتد ده. التايم الوقت اللي هو ايه؟ وين ايفنت، الحدث ده حصل امتى بالظبط. خلاص اللي انا او التجربه بتاعتي دي او الملاحظه، لا يا رب الدراسه الملاحظه دي او التامليه دي حصلت امتى بالظبط. يبقى دي الاوبزرفيشنال ديسكريبتيف ستادي. التايبس بتاعتها احنا قلنا التايبس بتاعتها 3 تايب. اول حاجه اللي هو الكيس ريبورت، تقرير الحاله. ببساطه شديده جدا اول حاله تم توثيقها لحاجه طبيه مش معروفه. يبقى الكيس ريبورت it's a report that document unusual medical occurrence that represent the first clue of identification of new disease. يعني أول تقرير لحالة جات لي لمرض مش معروف عندي، اللي هو that can represent the first clue، اللي هو دي بتقول لي المفتاح الأول لمرض جديد أو حاجة جديدة. الcase series is a collection of different case reports that based on more than one patient. يعني دي بقى ايه؟ كذا حالة تم التقرير عنها أو الإبلاغ عنها أكتر من عيان. هنقول مثلا زي كوفيد 19 ده كيس ريبورت اللي هو أول حد تم إصابته بالمرض ده. كيس سيريس لما بدأ الموضوع أو المرض ينتشر وبدأ تم الإبلاغ عن كذا حالة أو أكتر من حالة تم الإبلاغ عنها، فبالتالي ده بقى اسمها كيس سيريس. النوع الثالث يا ولاد اللي هي الكروس سكشنال ستادي از ديسكريبتيف ستادي. الكروس سكشنال ستادي از ديسكريبتيف ستادي احنا ده كله بنشرح في ايه؟ نرجع مع بعض تاني في الاوبزرفيشنال ديسكريبتيف ستادي اللي هو من ضمن انواع الستادي ديزاين او الريسيرش ديزاين. كروس سكشنال ستادي 2 as descriptive study ببساطه شديده جدا. عارفين السكرين شوت لما احنا بنبقى قاعدين ناخد مثلا سكرين شوت في حاجه في الموبايل مثلا، هل السكرين شوت دي بتديني اي داتا قبل او اللي بعد؟ لا. هي دي برضو سكرين شوت او سناب شوت، انا باخد عايز اعرف حاجه عن مجموعه من الناس في وقت لحظي دلوقتي. خلاص؟ يبقى to learn about the characteristics of population at one point in time في وقت معين like snap shot. هل بيبقى فيها comparison group؟ سمع ناس بتقول لا، برافو عليكم. observational descriptive ما فيهاش comparison group. البوبيوليشن يا اما all member of a small، لو عندي مجموعه صغيره باخدهم كلهم، أو define group or a sample from large group. يا إما باخد عينة صغيرة من مجموعة كبيرة من ناس كبيرة، يا إما باخد لو عندي المجموعة بتاعتي صغيرة باخد المجموعة دي. طب الريزلت بتاعتي أو النتائج بتاعتي produce an estimate of the prevalence of the population characteristics of interest. يعني بقدر إن أنا النتيجة تبقى عاملة لصفات الناس المشتركة في العينة بتاعتي. امتى بقى بعمل الكروس سكشن ستادي دي؟ احنا بنقول احنا الدراسه بناخدها في وقت معين دلوقتي مثلا او خلال يومين هندرس حاجه معينه. امتى بقى بقول ده؟ اول حاجه او اول سبب، خدوا بالكم ده سؤال امتحاني، اول حاجه to estimate prevalence of a health condition or prevalence of behavior او risk factor or potential risk or potential for disease. يعني بشوف نسبة انتشار حالة صحية أو بشوف نسبة انتشار behavior أو risk factor. يعني حاجة عندي انتشرت فأنا عايزة أعرف نسبة انتشارها قد إيه في وقت معين، يبقى أنا بعمل فيها الكروس سكشن. تاني سبب to learn about characteristics such as knowledge, attitude, practice. يعني بعرف خصائص حاجة معينة زي معلومة زي attitude زي behavior في مجموعة من الناس عندي.
تالت حاجه to monitor trend over time with serial cross sectional study، يعني بشوف الاتجاهات بمرور الوقت خلال دراسات مقطعيه متسلسله. يعني انا مثلا عايزه اعرف الاتيتيود بتاع هنقول مثلا مثال الاتيتيود بتاع نيرسز تجاه هنقول مثلا بتاع التعامل مع مرضى كوفيد مثلا. هنعمل في نص شهر 3 مثلا، بعد كده نعمل في نص شهر 4، وبعد كده نعمل في نص شهر 5. خلاص كل وقت بنعمل ايه؟ بنشوف ايه هو الترند بتاع تعامل النيرسز دول مع مرضى كوفيد لوقت معين او لاوقات معينه. ده سؤال امتحان زي ما قلنا. بعد كده الكروس سكشنال ميجر بقيسها ازاي؟ اللي هي البريفالنس اوف كونديشن، اللي هو نسبه انتشار الحاجه ديت او الحاله دي، تبقى عباره عن النمبر اوف اكزيستنج كيسز على السايز اوف population، يعني عدد الحالات اللي انا اللي اتجرب عليها او اللي انا لاحظتها على عدد الناس كلها. مش احنا قلنا ان انا ممكن اخد الكروس سكشن دي يا اما مجموعه صغيره او لو عندي عدد كبير واخد منه عينه؟ طب انا عايزه اعرف البريفالنس دي بقيسها ازاي؟ بيبقى النمبر اوف اكزيستنج كيسز على السايز اوف population. يعني مثلا هنقول مثال، انا عندي مثلا عندي 100 عيان خلاص في المستشفى، ظهر عندي وليكن هنقول 50 حالة عندها كوفيد. أنا عايز أعرف نسبة انتشار دلوقتي المرض في اللحظة دي. هيبقى 50 الحالات اللي هي existing case على number of population، 50 على 100 يبقى هيساوي تقريبا 5/10 اللي هو نص الحالات اللي عندي. خلاص ده مثال اللي هو اللي زي عندنا في الكتاب. خلاص هنقول صح وغلط. بصوا انا السيكشن ده كمان كبير شويه، فانا هقسمه على 3 فيديوهات او على 3 محاضرات. اول حاجه بيقول لي in cross sectional study it must have a comparison group. صح ولا غلط؟ cross section بيبقى فيها cross sectional study it must have a comparison group. معلش احنا هنزود في الكروس سكشن دي اللي هي الكروس سكشن ستادي as descriptive study، بيبقى فيها فيها comparison group ولا ما فيهاش comparison group؟ هنقول لا no comparison group. طيب الكوانتيتيف ديزاين، كوانتيتيف على طول اشوف حرف ال N، كوانتيتيف يعني نمبر يعني كمي. design aim to explain او discover or clarify situation او belief او attitude. هل الكوانتيتيف بيعمل كده ولا ما بيعملش؟ انا سامعه ناس بتقول لي غلط. هو فعلا غلط، لان اللي بيعمل الكلام ده اللي هو ايه يا اولاد؟ الكواليتيف. خلاص البرايمري ريسيرش ديزاين ار كواليتيف اند كوانتيتيف. ده صح ولا غلط؟ هنقول طبعا صح. السؤالين التانيين برضو مهمين جدا، ان انا جاي اقول في الامتحان اقول لك differentiate between qualitative study design and quantitative study design. المفروض ان كلكم تبقوا عارفينها. كواليتيف بيقيس ولا ما بيقيسش؟ لا طبعا ما بيقيس، لانه ما بقدرش اقيسه. خلاص اما الكوانتيتيف بيقدر يقيس عشان بيبقى عندي نمبر. ده ببساطه شديده قوي يعني. بعد كده السؤال الثاني بيقول لي الديسكريبتيف اند الاناليتيكال ابيديميولوجيكال ستادي، يعني الدراسات التحليليه والدراسات الديسكريبتيف اللي هي الوصفيه. احنا قلنا ان ايه اللي بيوصف لي او ايه اللي بيقول لي الهو والوين والوير والهو اللي هي ايه؟ ديسكريبتيف. برافو. اما اللي بيقول لي الهاو والواي اللي هم ايه؟ الاناليتيكال. خلاص يبقى كده احنا خلصنا الجزء ده، وان شاء الله نتقابل في الجزء الثاني بعد شويه.